عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. كما كتعرفوا كل طراجي كنبغيو نعملو نبداو كنوصلو لكم المعلومه المهم الخرجه ديالنا ان شاء الله يا ربي بالطنجه في اتجاه جبل الدهدوه ان شاء الله يا ربي. رحله طيبه وخرجه ممتعه لكم. صباح الخير عليكم. كما عودنا لكم دائما قلنا لكم غنعملوا هذا التراجي اللي هو جديد لاول مره، اللي هو جبل الدهدوه. حاليا هنايا عاصمه الكسامه اللي هي الساكن. بعد ما دوزنا الليله ديالنا هنايا في فندق السعاده، ما يسمى السعاده، وصبحنا في هذا الصباح الابيض الجميل. ان شاء الله يا ربي غنشدوا الرحال باش نمشيو للجبل. هانتوما معانا درجه درجه. الاخوان دابا هانتوما كتشوفوا من بعد ما وصلتنا هاد المقاتله هاد المنطقه هادي ان شاء الله يا ربي غنشبروا الطريق ديالنا اللي هي الغابه المليئه بالثلوج. البياض ثم البياض، البياض ثم البياض. المهم صباحكم عسل، تبارك الله عليكم. على تحياتي لكم جميعا. اليوم كل ما اكتشفوا جبل الدهدوه باش نرخفوا شويه على تيدغين. جيو روجوا على الناس د المنطقه. اجي نعملوا شي سطليله اخرى. الله الله الله. زعما انا خوتي اتمنيت لكم تشوفوا هذا المنظر على الصباح، الله العظيم. المهم انا والله الا كنفكر فيكم، ماشي تقول زعما كنفكر في راسي. يا سلام، زعما ما احلى جبال الريف. واو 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 واو، سبحان الله العلي العظيم. لطيف لطيف لطيف. هانتوما الاخوان تيدغين مباشرة هيا قدامنا. الله الله الله، يا سلام. بارك الله على صباح جميل هذا. سي عبد الرحيم هو معنا كينشطنا ببطولة واحتفالات. سي عبد الرحيم مرحبا بالناس اللي غادي يشوفونا ان شاء الله يا ربي. شنو نقدروا نقولوا لهم على جبل الدهدوه؟ جبل الدهدوه اخوتي راه هو من بين ثالث اعلى قمه في جبال الريف، اللي هو العلو ديالو 2114. ان شاء الله يا ربي حنا الزياره ديالنا الاولى. هذا الكيد سي عبد الرحيم يبقى يستقبل الزوار ان شاء الله يا ربي. غننزلوا النمره ديالو في البوست، وان شاء الله ربي مرحبا بكم. تعرفوا بلادنا كيفاش عامله وتعرفوا جبال الريف. يا سلام.
الصوت. الله يا ابن الله، صباحكم مبروك. كيف ما كنوعدكم دائما كنحاول نقل لكم الصوره من اي مكان جميل كنمشيو له باش تشاركوا معنا دائما المتعه. المهم كما قلنا لكم حاليا حنايا كنتواجدوا في جبل الدهدوه اللي هو من سلسله جبال الريف، واول مره كنطلعوا له. صراحه الله هذا الجبل ما يمكنش ان الانسان يجي ليلو وما يعاودش المنظر اللي عطاه الله سبحانه وتعالى وهذا الجمال ديال هاد شجر الارز. المهم كنصح كل واحد انه شاف الفيديو انه يحاول ما يمكن انه يوصل للمنطقه. الطراجي غادي نخليوها لكم في الديسكريبشن ديال القناه ان شاء الله يا ربي. ومرحبا بكم. الراح الله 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 يا رب، شحال ديك السيخ كيصرا بحال ديك الدب كتخرج من الغابه. الله كما كتشوفوا القريحة، دوار القريحة قدامنا، بينما تيدغين مغطى بالضباب بالكامل. ياه مرحبا بكم معنا اخوان. قرب عنا شويه. كما كتشوفوا حاليا حنايا وصلنا لقمه جبل الدهدوه اللي تراوح العلو ديالها في 2114. المهم هاد القمه اللي اول مره كنطلعوا لها، وفي نفس الوقت كنصحوا لنا كل واحد انه يعشق قمه جبال الريف انه يزور المنطقه. كاين ما يتشاف كما شفتوا، يعني شجر الارز مغطي المنطقه كامله، جماليه واعره. المهم تبارك الله. خليكم على هذه الاطلاله، زائد اطلاله على جبل تيدغين من جهه اخرى. لا تحياتي لكم. ما تنساوش تعملوا الاشتراك في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الدعم ديالكم كيهمنا والاشتراك ديالكم كذلك. كنتمنى اننا نكونوا كنقدموا لكم مستوى افضل. والسلام.